للصراحة أنا كنت مفكر إنه للصراحة أنت فهمت غلط. للصراحة كمان كان بدي أسأل مدام هنا عن غير موضوع. للصراحة مدام هنا أنا كنت حابب أعزمك على العشاء. يا أهلا وسهلا، شرفت. بالإذن. رأيك هنروح؟ بمين عم بتفكري هنا؟ بصديق. شو ندمان، بتعرفي ليه؟